اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ربنا بندہ تمہار بے فنا اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی آل سیدنا نحمده ونصلي على رسوله الكريم نسب تحسب العلا بهلاه قلدتها نجومها الجوزاء فيا حبذا عقد سدد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاه الجاهلية أورد الزين العراقي وارده في مورد الهني ورواه حفظ الإله كرامة لمحمد صلى الله عليه وسلم آباءه الأمجاد صول الاسم تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم إلى أبيه وأمه سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية وبدر بدره في جبين عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصبا كل صب لهبوب نسيب صبا وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسيا وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه ونطقت بحمله كل دابة لقريش بمصاع الألسن العربية وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية واهتزت العوالم من السرور كأسهمية وبشرت الجن بإظلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلا حسنه تاه وأوتيت أمه في المنام
فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية فسميه إذا وضعته محمدا صلى الله عليه وسلم لأنه ستحمد عقبى أطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. هذا ورشة بوشيم. ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على أشهر الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى حضرت ليلة مولده آسية مريم عليه الصلاة والسلام في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالى سنا صلى الله
يا